السلام عليكم ورحمة الله البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم البنات بنحضر معكم حمص كمون. يعني كما تشوفوا الحمص راني مرطبه ليلة كامله. عندي هنايا جوج زلايف ديال الحمص. هنا البنات شنو غادي ندير معاهم؟ هنا عندي معلقه ديال الملح وعندي معلقه ديال الكمون وعندي نص معلقه ديال التحميره. هنا عندي دريس ديال الثومه. البنات غنعمر عليه بالماء. نعمر عليه الماء حتى يغطيه مزيان من الفوق. صافي البنات دابا غادي نردو هذا يطبخ ديال الفلفله، غادي نردو يطبخ مزيان على خاطرو حتى يطيب. المهم نتوما تشوفوا معايا الطريقة كاملة. هنا البنات ها هو بدا يطبخ. دابا هاد الكشكوشه اللي كتكون هكا من فوق خصنا نحيدوها، ما نخلوهاش. ها هو كما تشوفوا البنات انا حيدت عليه هذيك الكشكوشه، خليته يطبخ مزيان. غنغطيه هكا ونخليه يطبخ يغلى مزيان حتى يطيب. هو البنات راه باقي مخلياه، درتو على عافية مهيله وخليته كيطيب على خاطرو. راه طاب البنات، هي بقيت مخلياه مازال باش ينقص ديك الماء ديالو، ينقص واحد شوي باش نخلي فيه شوي، ضروري يبقى فيه شوي الماء ديالو يطاب فيه. هو البنات هو حمص كمون ديالنا راه وجد. انا كما شفتوا حطيته في الزليفات، حطيت معاه الكمون والتحميره، اللي بغى يدير الحار يديرو. انا حطيت معاه التحميره نديروها عليه هكا من الفوق، نديرو شوية الكمون وشوية ديال التحميره ونقدمو معاه. اللي بغى يزيد شي حاجة يزيد. عرفتي البنات جا واعر الصراحة، جا حسن كاع ديال الزنقة. بعدا كنت تعرفي راسك شنو درتي فيه وشنو، المهم انه بنين. وهذا البنات نتمنى تقبلوا عليا، وشكرا بزاف على المشاهدة. نقول لكم السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله يا ربي. السلام عليكم البنات.